هذه c'est vrai واش راك تقول. هذا ماشي رايي فقط، راي بعض الانصار، بعض اللاعبين. الناس كاع راهم يقولوها. بالرغم كاين des joueurs ما يستاهلوش. Bien sûr، كاين certains joueurs ما يستاهلوش، c'est vrai. الناس كاع راهم يحكمونا برا وراهم يقولوا la même chose، ولكن او ال président قال لك نلوموا الا انفسنا هكذا. صح. كي تسمع هكذا c'est vrai، بصح وراه le beau football والمولوديه هام هنا صلاح وهنايا هذا كان صغير. Depuis que le مولوديه، depuis des années مولوديه في 5 juillet elle pratique le beau football. مولوديه c'est par rapport à son public، الغاشي تلعب football وزيد ال public، l'adversaire يتوفى. Mais si on n'arrive pas à produire du beau football، ما نجموش نربحوا، parce que ينجم يجيك فريق يغلق لك من اللور، يماركي لك من نهد ماركا. يعني انت تشوف باللي بعض اللاعبين ما يميريتيوش يلعبوا في مولوديه الجزائر بصراحه؟ Non، كاين certains راهم بعاد على ال niveau. على المستوى. كاين certains بعاد على ال niveau، وانا عطاوني واحد المعلومات، قال لك كاين des joueurs ينوضوا على 12، des joueurs ينوضوا à midi. Si c'est vrai، donc نزيدو نكونفيرمي، انا اللي عطاوها لي source قريبه. انا عمري ما joueur ينوض à midi، en toute honnêteté jamais. انا في ma carrière، وعلى بالو صالح، انا ما نوضش نشرب قهوة صباح على 8، 8 ونص، mais 9 نوض نضرب un café noir، parce que من بعد باش تكون prêt لل match، تكونسونتر. Mais كي تنوض midi خلاص مازالك Déjà مازالك ثقيل، بالعكس تزيد تاكل وكذا، مازالك ثقيل. Il faudrait que شتال بالك تنوض على 12. وفي هذا الشيء، non، في هذا الشيء نلوموا الا انفسنا. قال كلمة مليحة عمر، نلوموا انفسنا. Donc ان شاء الله هاد الماتش هاد la défaite ربما راح تحرك هذه الأمور. لازم تعطي لهم à réfléchir وين ça ne va pas، parce que شفنا beaucoup de choses ça ne va pas. Ça ne va pas. انا ما نجمش نتكلم عليهم، ما ندخلش في هذا الباب هذه، ولكن y a beaucoup de choses ça واضح. على كل حال حتى.